اللهم لا تدع بيننا أحدا من المسلمين مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مدينا إلا قضيت دينه. اللهم ولا حاجة في نفوس الحاضرين والحاضرات يا رب إنك تعلم ما في نفوسهم. اللهم اقضي حاجاتهم جميعا يا رب العالمين. اللهم أزل هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين.